دعاء الجوشن الصغير. مولاي وسيدي، وكم من عبد أمسى وأصبح في مضائق الحبوس والسجون وكربها وذلها وحديدها، يتداوله أعوانها وزبانيتها، فلا يدري أي حال يفعل به وأي مثلة يمثل به، فهو في ضر من العيش وضنك من الحياة، ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا، وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك، فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد، واجعلني لك من العابدين، ولنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين، وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. سيدي ومولاي، وكم من عبد أمسى وأصبح قد استمر عليه القضاء وأحدق به البلاء، وفارق أوداءه وأحباءه وأخلاءه، وأمسى أسيرا حقيرا ذليلا في أيدي الكفار والأعداء، يتداولونه يمينا وشمالا، قد حصر في المطامير وثقل بالحديد، لا يرى شيئا من ضياء الدنيا ولا من روحها، ينظر إلى نفسه حسرا لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا، وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك، فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد، واجعلني لك من العابدين، ولنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين، وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. وعزتك يا كريم لأطلبن مما لديك، ولألحن عليك، ولأمدن يدي نحوك مع جرمها إليك يا ربي. فبمن أعوذ وبمن ألوذ؟ لا أحد لي إلا أنت، أفتردني وأنت معولي وعليك متكلي. أسألك باسمك الذي وضعته على السماء فاستقلت، وعلى الأرض فاستقرت،
وعلى الجبال فرست، وعلى الليل فأظلم، وعلى النهار فاستنار، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تقضي لي حوائجي كلها، وتغفر لي ذنوبي كلها، صغيرها وكبيرها، وتوسع علي من الرزق ما تبلغني به شرف الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. مولاي بك استعنت، فصل على محمد وآل محمد وأعني، وبك استجارت فأجرني، وأغنني بطاعتك عن طاعة عبادك، وبمسألتك عن مسألة خلقك، وانقلني من ذل الفقر إلى عز الغنى، ومن ذل المعاصي إلى عز الطاعة، فقد فضلتني على كثير من خلقك جودا منك وكرما، لا باستحقاق مني إلهي، فلك الحمد على ذلك كله. صل على محمد وآل محمد، واجعلني لنعمائك من الشاكرين، ولآلائك من الذاكرين. ثم تسجد وتقول: سجد وجهي الذليل لوجهك العزيز الجليل، سجد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير، سجد وجهي وسمعي وبصري ولحمي ودمي وجلدي وعظمي، وما أقلت الأرض مني لله رب العالمين. اللهم عد على جهلي بحلمك، وعلى فقري بغناك، وعلى ذلي بعزك وسلطانك، وعلى ضعفي بقوتك، وعلى خوفي بأمنك، وعلى ذنوبي وخطاياي بعفوك ورحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أدرأ بك في نحر فلان ابن فلان، وأعوذ بك من شره، فاكفنيه بما كفيت به أنبياءك وأولياءك من خلقك وصالحي عبادك، من فراعنة خلقك وطغاة عداتك وشر جميع خلقك، برحمتك يا أرحم الراحمين. إنك على كل شيء قدير، وحسبنا الله ونعم الوكيل. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين.